علمنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أكثر من دعاء، إذا قلت واحدة منها فقط فسوف يفرج الله دينك كله، فكيف إذا قلتها جميعا؟ الله أكبر. لكن قبل أن أخبرك بهذه الأدعية انتبه معي بعد إذنك. تخيل لو كنت تملك أرضا كبيرة وفيها بحيرة، وبينما أنت جالس فيها إذ دخل عليك شخص قد تاه الطريق وهو عطشان يكاد يموت من العطش، وقال لك أحتاج شربة من هذه البحيرة، قطرة واحدة تنجيني، بالله عليك تعطيه أم تتركه يموت؟ طبعا أعطيه، ما الذي سينقص مني إذا أعطيته؟ أي والله صدقت. طيب هل تعلم ماذا قال الله؟ هناك حديث قدسي عظيم جدا جدا من شدة عظمته، أن العلماء والمحدثين سابقا كانوا ينزلون على ركبهم إذا قرئ عليهم هذا الحديث. استمع إلى فقرة منه لو سمحت. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: قال الله تعالى: يا عبادي، الآن الله يخاطب عباده، يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، يعني في مكان واحد، فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته، يعني أعطى كل واحد جميع طلباته حتى تنقطع أمانيه. قال تعالى: ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. مخيط الإبرة، يعني لو أعطى الله جميع البشر وجميع الجن كلهم من آدم إلى آخر شخص يموت يوم القيامة، لو كل واحد منهم لوحده أعطاه الله كل ما طلب، ثم ينتقل للثاني فيعطيه كل ما طلب، وهكذا إلى آخر شخص يموت يوم القيامة، فلن ينقص من ملك الله تبارك وتعالى إلا كما ينقص من البحر إذا أدخلت فيه إبرة وأخرجتها منه. كم سيتعلق في هذه الإبرة من ماء البحر؟ تقريبا لا شيء، نقطة، أقل من نقطة، لا شيء. هذا ملك الله تبارك وتعالى. فإذا كنت أنت لن تمنع العطشان شربة من ماء في بحيرتك، تتوقع أن الله عز وجل سيمتنع عن قضاء دينك إذا رأك محتاجا وهو أكرم مني ومنك؟ لا طبعا. أصلا دينك لا شيء في ملكه سبحانه، فعنده خزائن السماوات والأرض. إذا لماذا لا يقضي ديني؟ يريد أن يسمع صوتك، يريد أن يسمع صوتك. فهذه دار ابتلاء واختبار، نحن لسنا في الجنة أو الفردوس الأعلى، نحن الآن في الاختبار. كلمه وهو سيجيبك. قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. لكن السؤال هو: ما هي تلك الكلمات التي سيستجيبها الله تبارك وتعالى؟ أفضل دعاء لقضاء الدين والذي استخدمه آلاف المدينين من أمة محمد على مر العصور هو دعاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الذي علمه للصحابة. ويوجد أكثر من دعاء. احفظ عندك الدعاء الأول عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن مدينا جاءه فقال: إني قد عجزت عن ديني فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا، جبل ثبير جبل عظيم بمكة، لو كان عليك مثل ثبير دينا أداه الله عنك، قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اكفني بالكفاية، يعني أنت إذا كان عليك دين فأنت تريد قضاءه، لكن من الحلال، لا تريد أن تسرق، لا تريد أن ترتشي، لا تريد الربا ولو احتجت. لماذا؟ لأنك تحب الله تبارك وتعالى ولا تريد أن تفعل ما لا يحبه سبحانه حتى ولو كنت مدينا. طيب قل هذا له سبحانه، قل له ذلك، فهو يحب أن يسمع ذلك منك. فإذا رأى أنك لا تريد إلا ما يحب أعطاك ما تحب. قل: وأغنني بفضلك عمن سواك. أنت لا تريد أن تتذلل لسواه، فطلب من سواه ذل، والتذلل له عز. إذا رأى سبحانه أن هذه هي نيتك، وأن هذا هو كلامك، وأن هذا هو دعاؤك، فسيقضي دينك كله، سيقضيه كله عن بكرة أبيه. ليس هذا فقط، بل هناك دعاء آخر كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو به عند النوم، فيقول: اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر.
انظر إلى هذه المقدمة في الدعاء لتعرف عظمة هذا الدعاء. لاحظ، ذكر النبي عليه الصلاة والسلام أنه سبحانه عنده كل شيء، يعني كل شيء عنده، من السماء والعرش إلى إنبات الحب والبذور في الأرض، ومن الأمور الدينية كالتوراة والإنجيل والفرقان إلى الأمور الدنيوية الذي هو آخذ بناصيتها. وذكر أنه الأول أي لم يكن شيء قبله، وهذا يدل على انفراده بالربوبية، أي أنه خلق كل شيء. وذكر أنه الآخر، أي أنه محيط بكل شيء، خالد يدبر كل شيء، سيخلد كالجنة والنار، وهو الظاهر الظهور العلو، وفعلا ربنا هو الأعلى في السماء فليس فوقها شيء، وهو الباطن يعني ليس دون شيء، فيعني لا يوجد شيء يمنعه من الوصول إلى ما يريد، فلا توجد سماء تمنع الله من الوصول إلى ما تحت هذه السماء، ولا توجد جبال تمنعه عن الوصول إلى ما تحت هذه الجبال، فهو يستطيع الوصول إليها بسمعه وبصره وقدرته. الآن بعد هذه المقدمة العظيمة عن جلال الله، هل لا زلت ترى دينك أنه عظيم أو صعب؟ إنه لا شيء لو أراد الله أن يقضيه عنك. فقط اختر الألفاظ والكلمات الأفضل وسترى عجبا، ولا أفضل مما اختاره رسول الله صلى الله عليه وسلم. نداء إلى كل من عليه دين، إلى كل من غلبته الالتزامات المالية والمضائق المادية، أبشروا جميعا، حتى لو كان دينك كالجبل فسوف يقضيه الله عنك. كيف؟ بين يدي حديث عظيم من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فيه الفرج من الله، وما أحلى الفرج إذا جاء من الله. استمع معي من فضلك. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لمعاذ: ألا أعلمك دعاء تدعو به لو كان عليك مثل جبل أحد دينا لأداه الله عنك؟ قل يا معاذ: اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء، وتمنع منهما من تشاء، ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. الصراحة ما أجمل هذا الدعاء، فعلا دعاء كله عبودية ورجاء لفاطر الأرض والسماء. ربنا إذا سمع هذا الدعاء منك وهو يعلم حالك وافتقارك، فسوف يكون هو أفضل من ينجيك سبحانه، وخير من يعينك، سيفرج عنك بطريقة ربما لم تخطر على بالك أبدا، ولم تكن لتأتي على ذهنك. فقط استمر بهذا الدعاء وألح على الله به، واطرق الباب إلى أن يفتح لك. وإذا كان هذا الدعاء كافيا لقضاء دينك، فما بالك إذا أضفنا إليه دعاء آخر أيضا. يوجد دعاء آخر، نعم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين، وغلبة العدو، وشماتة الأعداء. لاحظ كيف قرن النبي صلى الله عليه وسلم بين غلبة الدين وغلبة العدو، إن فعلا كلاهما فيه ذل وتعب يؤدي إلى شماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين، وغلبة العدو، وشماتة الأعداء. أخي الكريم، أختي الكريمة، الدعاء الأخير الذي سنذكره في هذه الحلقة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتركه، فقد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم دعوات لا يدعهن. كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، والعجز والكسل، والبخل والجبن، وضلع الدين، وغلبة الرجال. لكن سؤال: هل كل من قال هذا الدعاء حصل له كل فوائده؟ لا. أنت تعرف أن الدعاء لكي يستجاب لابد أن يكون قلبك حاضرا أثناء الدعاء. قال صلى الله عليه وسلم: واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهٍ.